تعالوا معنا يا شباب، اليوم رح أسوي لكم، أو مش أنا، مرتي الحبيبة رح تسوي لكم من أذكى الخبزات اللي رح تقدروا تسووها بحياتكم. بعدين نوعين: إشي بقحمش من برا وإشي طري من برا، بس من جوا زي كأنك عم تاكل غيوم. تعالوا معنا. وإحنا بنحب نستعمله للسندويشات، خصوصا يعني للسندويشات اللي إحنا بنسويها. ما بتفرق شو سندويشات، يعني من أي إشي، من جبنة للبنة أي إشي، أي إشي بدك إياه. المهم، هون رح أفرجيكم السندويشة اللي أنا بحب أسويها بهذا الخبز. شوفوا كيف شكله لحاله زي كأنك مطلعه من المجلة. عاد حكت لي مرتي أحكي الرغيف العجيب، بس ما بتوقع في كتير منكم بتذكر الرغيف العجيب. كم من واحد بتذكر الرغيف العجيب؟ حطوا بالكومنتس. المهم، نمسك أول إشي الخبزة، نفتحها. شوفوا زي الفراشة. حلو. في ناس بحب يقيم اللي جوا اللب، هذا أنا بموت فيه، فلا. فشوفوا كيف السندويشة بتطلع آخر إشي. يعني هذا فطوري، وكان من أذكى الفطور اللي باكله من زمان. بنبلش أول إشي كوبين من الحليب الدافي ومعلقة عسل. هذا طبعا الحليب رح يسويها طرية، والسوائل اللي بالحليب مع العسل تعتبر من السكريات اللي بتقدر تستخدمها الخميرة. مع إنه الخميرة يعني تقدر تستعمل بس الطحين والأشياء اللي موجود بالطحين، بس هيك بننشطها أسرع وبنسرع العملية. متأكد إنه 100% إيش أكلت هاي الخميرة. يعني بدنا نتأكد إنها شبعانة وجاهزة وشغالة، مش تعطينا بعدين أعذار نصكم. هلا بنزيدها مع العسل والحليب، بنبلش نحرك فيها بس مشان شوية تاخد مجال تتنشط، وغطوها. بعدين بدنا تقريبا كيلو من الطحين ومعلقتين من الملح. طبعا الملح بنزيده مش بس مشان الطعم، بس لأنه بيساعد برضه بتفعيل الجلوتين وتنشيطه. وهاي هي الجلوتين، هي الشبكة اللي بتسوي لك إياه للخبز، إنه أو العجنة إنها تتماسك على بعضها لما تمطه، مش يروح يفرط بإيديك. هلا بنحركه هو ناشف. ما بعرف إذا ملاحظين أنتو، ما عم نستعمل العجانة الثانية. هاي عجانة جديدة جبناها. مرتي حبيبي بقولها إيش أجيب لك لعيد ميلادك؟ أجيب لك إشي معين، فستان، شنطة، لأنه هيك كانت تحب الشغلات. قال لا، تجيب لي عجانة. نرجع 20 سنة قبل ما لما تجوزنا جديد، قلت لها مرة بدي أجيب لك خلاط. كنا رح أجيب لها خلاط أظني، وقالت لي شو خلاط وما خلاط؟ أنا هلا متجوزة بدي خلاط. طبعا وقتها ما كانت تعرف تطبخ، بس سبحان مغير الأحوال. هلا بعد 20 سنة بدها عجانة لعيد ميلاد. فما توقعتها صراحة. هلا زي دائما بنحط المية حسب الحاجة، بس تقريبا يعني هي الكمية اللي حطيناها. بس بيعتمد على قديش البيت دافي، قديش نسبة الرطوبة، ونوع الطحين اللي انت عم تستعمله. فما تزيد طوالي كلياته، شوي شوي لحتى تشوف العجنة متماسكة بالشكل اللي هلا انتو شايفينه هنا. واذا بتلاحظوا احنا ما بنحط الزبدة او زيت باي عجنة من اولتها، لانه عم نحاول يعني نعطي وقت لتفعيل الجلوتين قد ما بنقدر. الزيت او الزبدة بتقلل من فعالية الجلوتين شوية يعني، فبدنا نحاول ما ندخلها من اولتها. فهي بتشوفوا انتم كيف العجنة هي هون يعني بالنسبة لنا تفعل الجلوتين، بعدين بنضيف الزبدة وهي بتطلعوا عليها. يعني طبعا ممكن تسويها لفترة أطول، بس إحنا وصلناها لمرحلة هي بتقدر تمطه وما عم بتفتفت بين إيديك. وهلأ بنقدر نضيف الزبدة. ما تضيفوها مرة واحدة، شوي شوي. في ناس بحب يضيفها شوي دايبة أكتر من هيك، بس هيك على درجة حرارة الغرفة ممتازة. وطبعا لازم تستعمل سكينة الزبدة. إذا ما بتستعمل سكينة الزبدة زي كأنك ما استعملتش الزبدة. مش هيك بيحكوا إذا شجرة وقعت بالغابة ما في حدا يسمعها؟
وقعت الشجرة ولا ما وقعت. المهم نحط الزيت هلأ على الوعاء هون، على كل الجناب جدران، بس مشان ما يلزق. وبس تخلص بتمسك العجنة تطويها كم من مرة عشان تطلع يعني قد ما فيها مرتبة، وتغطيها لحتى الدوبل بحجمها، تضاعف بالحجم. شفتوا كيف عبتها كلياتها. زي دايما تضربها بوكس مشان تتأكد انها عايشة. وهلأ بنقسمها لقسمين. هلأ كل نص راح تطلع لنا 8 حبات، فمنها 16 وحدة كاملة، 16 خبزة راح تطلع بالأخير. طبعا انتوا بتعرفوا كيف تقسموا صح؟ هي بتقسموا الوحدة ل8 والثانية بصير 8 8 8 16. مش بس بنعلمكم كيف تطبخوا، بنعلمكم الرياضيات، فأي حدا مش ماخذ الرياضيات بالصف الثالث احنا موجودين نساعدكم. هي 8، هي 16، والامتحان بآخر الحلقة ونشوف إذا بتقدروا أنتوا تخلصوا. هلا إذا بنغطيه في تقدر تغطيه بالبلاستيك، تقدر تغطيه بالقماش. إذا بتغطيه بالقماش تقدر كمان ترش عليه شوية مية مشان يضله رطب. إذا طبعا بلاستيك ما في داعي. هلا هون هذولا اللي جبناهم إحنا مشان الخبز، برضو بنحط عليهم شوية زيت خفيف. أي وقت بتشوف لين مرتي قاعدة هيك بتمسح بشغلة بكون بتمسحه بالزيت. بتجيب أصغر مرق زي دايما، مرق السامبل هذا أعطونا إياه ببلاش مشان إذا بدنا نشتري المرق، بس إحنا اكتشفنا إنه بتقدر تستعمله هو كمرق. وبترق لك واحدة من الطابات بشكل عمودي أو طولي. لما يكون قدرتك على إنك تشكل العجنة بالطريقة اللي بدك إياها، بكون إنك عرفت كيف تشغل الجلوتين فيها، ونجحت المهمة الأصلية اللي بدنا إياها، اللي هي تفعيل الجلوتين بشكل مناسب، شبكة الجلوتين ضابطة، وكل إشي ماشي زي ما بدنا. هلأ أنتوا عم تلاحظوا هنا بتقولوا يا أخي شكلها كتير صغيرة. معلش معلش، خلي يكون عندكم شوية صبر. بتشوفوا بعدين لما نتركها شوية راح ترتاح وراح شوية تكبر، وبالفرن تكبر كمان مرة. طبعا مشان هلا نفهمكم ليش أصلا العجنة لما تتركها تكبر. اللي عم بيصير انه الخميرة عم تعمل شغلها، اللي هي عم بتطلع الغازات، عم تاكل السكر اللي هي بدها اياه، وعم بتطلع الغازات من هاي العملية. لانه في جلوتين كويس، الجلوتين لانه بسوي العجنة زي المطاط، بحبس هاي الغازات بالفقاعات جوا الخبز. فكل ما كانت احسن وتركتها كل ما كبرت اكثر ومسكت هاي الفقاعات. هلا الخميره رح ضلها تسوي شغلها لحتى توصل الدرجه ل 44 درجه مئويه. هلا بنحط احنا بنجهز هون الفرن، نحط فيه وعاء فيه مي. في ناس عندهم ستيم اوفن، ما في مشكله بتقدر تستعملوه هيك، بس احنا ما عندنا فرن عادي بنحط فيه هذا الوعاء اللي فيه مي. لاحظوا كيف لما تركناها كبرت. نمسك هلا شفره، اي شفره، طبعا ما فيش داعي تشتري هذا الجهاز اللي هو بس عباره عن اشي بيمسك لك الشفره. عادي تمسكها بين ايديك، بس دير بالك تجرح حالك. اي حدا بيجرح حاله احنا ما لنا دخل في الموضوع، بتروحوا على المستشفى من مشان تحلوا موضوعكم لحالكم. المهم هلا بتمسك الشفره وبس شوي صغيره على السطح تشرطه. طبعا الشكل اللي انت بدك تشرطه فيه انت حر، بتقدر تسوي اشكال مختلفة. احنا كثير حبينا هاي، حتى شكله زي كأنه كرتون قد ما حلو. هلا هون بدنا ندهن حليب. راح تشوفوا انتم بكل الفيديوهات عم نغير الشغلات اللي بنحطها، مرات حليب، مرات مي، مرات زبدة، مرات صفار البيض، مرات البيضة كاملة. كل وحدة إلها مفعول معين. فبحالة الحليب بترطب لنا السطح، زائد لأنه الحليب فيه سكر اللاكتوز، وأي نوع من السكر لما يدخل بالفرن بعطيك لون حلو هيك ذهبي اللي هو كارملايزد. فبدك تمشي على اللي انت حابه. اذا حابين تشوفوا فيديو نفرجيكم نفس الخبزة
بأشكال مختلفة إيش بدنا ندهنها عليها احكوا لنا. فهلأ 390 أو 200 درجة مئوية بنطلع شوف كيف بيطلع، يعني إشي بشهي زي ما هو بشهي. فهلأ الدهنة الثانية زبدة، والزبدة هون راح تعطينا أول إشي طراوة أكتر للخبز، وراح تحافظ على هاي الطراوة لفترة أطول، وبتخليه فيه شوية لمعة برضو كتير حلوة. زي ما قلنا لكم إذا حابين تشوفوا فيديو فيه كل هاي الشغلات على نفس الخبز مشان تشوفوا كيف الفرق بيناتهم، احكوا لنا بالكومنتس تحت، وإحنا إن شاء الله بنأدي الواجب وما بنقصر بحقكم يعني أكيد. هلأ في عندكم حلين للخبز كمان، إذا حابين يكون طري من برا ولا يكون شوية عليه شوية أقسى بقحمش من برا. إذا بدك إياه يقحمش بتحط عليه هلا الزبدة شوية وبتتركه بدون ما تغطيه لحتى يبرد، بعدين تقدر تضبه، بس بيكون من برا بقحمش. إذا بدك إياه طري ما تحط عليه الزبدة، بس رش عليه نقطة مية هيك زي تاعون الحلاق هاي تشت تشت، عرفتوها، وغطيه بقطعة قماش عبين ما يبرد. هيك بصير طري من برا ومن جوا. بس إذا بتتركه مش مغطى بيطلع بقحمش من برا وطري من جوا. هي هون نقدر نغطيه. راح تشوفوا إحنا، أنا بحب يعني يكون مرات هيك ومرات هيك، فكل واحد حسب إيش بده. فهلأ هذا فرجيكم أنا إيش عملت. هيها شايف طري كان مغطى. هلأ هون بنقسم. شو هاي الأول شي؟ شو السندويشة؟ سندويشة ديك الحبش. طبعا بنجيب لحمة ديك الحبش الحلال. هلا في حدا بحب يقيم بالنص الخبز هذا اللب الخبز، انا ما بحب اقيمه زاكي، ما فيش داعي. بحط اول اشي مايونيز افوكادو، هيها. يلا يا شباب جوعان، انا جوعان، يلا. بعدين اللي هم ديك الحبش تيركي. اول مرة بفرجي حماي التيركي هذا، هو لحمته ناشفة فاكل منها زي ما هي حاف هيك، يعني والله مش كثير، مش ولا ود يعني. قلت له يا زلمة اعطيني مجال بس انت. بعدين لما تحط له عليه افوكادو وشوية المايونيز بعدين بيعجبه. هلا ما بنلحق، يا انا يا هو، مين راح يخلص ديك الحبش اللي في البيت. نفس الاشي كان بالافوكادو برضو، كان الافوكادو والله كتير ناشف، حطيت له اياه مع التركي، صار هلا بحب الافوكادو وبحب التركي. فهلا تاني اشي بنحطه هون شوية بندورة. انا بحب ازت شوية ملح على البندورة، بحس بفعل طعمها كتير. بعدين بتمسك افوكادو، حاس حالي بشتغل بمحل سندوتشات، وهي اخر واحدة مشان نتأكد انها زاكية. هلا هون في شوية الفلفل اللي بحرق، وفي اشياء البيجل، كل اشي للبيجل نزتها تعطيك شوية حر شوية طعم. واخر اشي هدول اسمهم الفالفا، اذا بدك كمان فلفل هيك تزيد، وشوية ملح، زتة. هدول اعشاب الالفا الفا. تذكروا لما كنتوا زمان تزرعوا العدس ويطلع هيك زي هدول الشغلات، اول ما تطلع وتحطها فوق بعض. وراح تعجبكم ان شاء الله، واحكوا لنا كيف الخبزات بيطلعوا، وايش السندويشات اللي انتم راح تسووها لا إلكم ولعائلتكم. وصحتين يا شباب.